بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا طلاب الاعزاء طلاب الصف الثاني الاعدادي مع حل محافظه اسيوط. على بركه الله تعالى سوف نتناول حل السؤال الاول. بيقول اكمل العبارات الاتيه. complete sentence. الف: القمه في الموجه المستعرضه يقابلها نقط في الموجه الطوليه. طبعا نحن تناولنا شرح قبل كده يا ولاد ان الموجه المستعرضه تهتز جزيئات الوسط عموديا على خط الانتشار. تهتز عمودي على خط الانتشار، مكونة قمم وقيعان. قمم ويا ولاد وقيعان. أما الموجة الطولية بتهتز طولي، مكونة تضاغطات وتخلخلات. تضاغطات وتخلخلات. التضاغط في الموجة الطولية يقابلها القمة، والتخلخل يقابل القاع. يبقى القمة بتقابل التضاغط والقاع يقابل التخلخل. يبقى إذن هنا القمة في الموجة المستعرضة يقابلها يقابلها التضاغط في الموجة الطولية. 2. ينتقل ترانسبيرنت لايت، ينتقل الضوء في الأوساط الشفافة على هيئة ستريت لينز، خطوط مستقيمة. يمكن التحكم في سمكها أو سمكها، تمام، أو سمكها. يعتبر نقط عضو التسكير في الزهر. طبعا نحن اتكلمنا أن الزهرة بتحتوي على 4 محاور: كأس تويج طلع متاع، كأس تويج طلع متاع. الطلع هو عضو التسكير. الطلع هو عضو التسكير الذي يعرف باسم الأزدية. بعد الإخصاب تتحول البويضة إلى يا ولاد؟ إلى بذرة، ويتحول المبيض إلى ثمرة. صح وغلط؟ الاهتزازة الكاملة تحتوي على 4 إزاحات، كل إزاحة تسمى بسعة الاهتزاز. لا، هو قال لك كل منها يسمى طول موجي. طبعا عبارة غلط، يسمى امبليتيود. امبليتيود يعني سعة اهتزاز. السؤال الثاني بيقول لي تتناسب شدة الصوت عند نقطة ما تناسبا طرديا مع مربع سعة الاهتزاز. طبعا دي عبارة صحيحة، ان شدة الصوت تتناسب طرديا مع مربع السعة. تتكون الكربلة من ميسم وقلم ومبيض. طبعا إجابة صحيحة برضك. ما هي النغمات ريسبونسابل، المسؤولة على التميز بين الأصوات من حيث طبيعة مصدرها؟ طبعا النغمات مين يا ولاد؟ النغمات التوافقية. نغمات يا ولاد؟ التوافقية. تمام. اكتب المصطلح العلمي الدال على كل عبارة. اضطراب ينتقل ويقوم بنقل الطاقة. دي تعريف يا بابا؟ الموجة، ويف، الموجة. 2. موجات يتراوح ترددها من 20 هرتز حبيبي ل 20 كيلو هرتز. دي الموجات السمعية. موجات السمعية. ارتداد الأشعة الضوئية في عدة اتجاهات عند سقوطها على سطح خشن، ده اسمه يا ولاد؟ ده اسمه انعكاس غير منتظم. غير منتظم. irregular reflecting. رقم 4. أزهار تحتوي كونتينس على أعضاء التذكير والتأنيث. دي الزهرة الزهرة الخنثى، تمام، أو الزهرة ثنائية الجنس. أعد ترتيب الكلمات الآتية حسب المطلوب. ألف: عسل أسود، هواء، زجاج مصنفر. حسب الأكثر قدرة على نفاذ الضوء إلى الأقل قدرة على نفاذ الضوء. أكبر واحد على نفاذ الضوء اللي هو الهواء، لأن ده شفاف ترانسبيرنت. ثم الزجاج مصنفر رقم 2، إن ده شبه الشفاف اللي هو سيمي ترانسبيرنت. أما العسل أوبيك ماتيريالز، مادة معتمة. يبقى الهواء ثم الزجاج ثم العسل. 600 هرتز، 6 جيجا هرتز، 2 ميجا هرتز، 200 كيلو هرتز. أنا لو جينا كده نصنف يا بابا الهرتز، هنقول بدأنا الأول بالهرتز، تمام، ثم كيلو هرتز، ثم
ميجا هرتز ثم جيجا هرتز. طب هو هنا جاي ايه؟ الهرتز. الهرتز ده بيساوي ايه؟ بيساوي 600، يعني اقل واحد، وقال لك تصاعدين مع الاقل، يبقى دي رقم واحد. رقم 2 الكيلو هرتز، يبقى ده رقم ايه؟ 2. رقم 3 الميجا هرتز. رقم 4 الجيجا هرتز. رقم 3 قناة بولية تناسلية، خصيتان وعاءان نقلان بربخ حسب مسار خروج الحيوانات المنوية. طبعا أول حاجة بتنتج الحيوانات المنوية مين يا ولاد؟ الخصية. ثم الحيوانات المنوية بتروح تخزن في البربخ لاكتمال إيه؟ النضج. ثم بعد ذلك تنتقل في الوعاءان الناقلان، ثم تخرج من فتحة القناة البولية التناسلية. قارن بين حبيبي البويضة والحيوان المنوي من حيث الموشن، الحركة. طبعا البويضة هي جسم ساكن ريست بوزيشن، أما ده جسم إيه؟ متحرك. ننتقل للسؤال اللي بعده على بركة الله تعالى. اختر إجابة صحيحة من بين الأقواس. ألف حاصل ضرب التردد في الزمن الدوري، يعني أنا لما أجي أضرب التردد في الزمن الدوري بيساوي 1 صحيح. تقدر سعة الاهتزاز، السعة بتقدر بيا ولاد بالمتر. تمام. كل ما يلي من عوامل بتتأثر بشدة الصوت ما عدا مين؟ سعة الاهتزاز بتتأثر. التردد لا، هي الإجابة الغلط دي. أما كثافة الوسط اتجاه الرياح برضك بتتأثر. النقطة اللي بعد كده يرجع مظاهر الذكورة، يعني الهرمون المسؤول على الذكورة أو إظهار الصفات الثانوية للذكورة طبعا التستوستيرون. استخرج الكلمة الغير مناسبة. ألف الأرجوحة، تمام، بندول، شوكة رنانة، موجات راديو. طبعا دي موجات الراديو، لأن الباقي دي موجات كلها إيه يا أولاد؟ دي موجات موجات اهتزازية، أما دي موجية. 50 هرتز، 30,000 هرتز، 15,000 هرتز، 200,000 هرتز، 30,000. هستبعدها ليه؟ لأن أذن الإنسان تسمع من 20 هرتز ل 20,000 هرتز، فده كله من موجات السمعية ما عدا 30,000 هرتز. طلع كأس تويج متاع، طبعا دي الزيجوت مش من مكونات الزهرة، تمام، من مكونات الزهرة. طلع كأس تويج طلع متاع. علل يتم التلقيح في نبات الشعير ذاتيا. أقول له لأن ينضج المتك والمبيض في وقت واحد. تعالى كده من السؤال اللي بعده على بركة الله تعالى. المسافة بين قمتين أو قاعين ده يمثل الطول الموجي. رقم 2 قدرة الوسط على كسر الأشعة الضوئية دي كثافة الوسط. 5 مرض يسبب بكتيريا حلزونية، مرض الزهري. رقم 3 جهاز يستخدم في تحديد نغمة مجهولة، دي عجل الصفار. رقم 4 علل حبيبي الغالي استخدام الموجات فوق السمعية في تعقيم اللبن، لأنها لها القدرة على إصدار أشعاعات تعمل على قتل البكتيريا ووقف نشاط الفيروسات. يبقى لها تخرج أشعة تقتل البكتيريا وتقف نشاط مين؟ الفيروسات. بتلات الأزهار ذات زاهية الألوان، ليه؟ لأنها لها قدرة على جذب الحشرات، تمام، إتمام عملية التكاثر. احتواء ثمرة الخوخ على بذرة واحدة، ليه؟ لأنها تحتوي على بويضة واحدة، بينما البازلاء على عدة بذور لأنها تحتوي على عدة بويضات. ما هو العضو المسؤول على حماية الجنين وتغذيته حتى الميلاد؟ دي طبعا يا أولاد الرحم. أشكركم طلابي الأعزاء، ولكن كل رجائي من طلابي الأحباء الاشتراك في القناة لكي تصل الفيديوهات لأكبر عدد ممكن. على بركة الله مع محافظة جديدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.